قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يونغ بعد ما قررت انها تقتل هيون جوزها علشان تاخد الميراث بتاعه، وانها كانت بتعامل ابن جهو بشكل وحش جدا وبتهدده بالقتل وقتل جدته واللي بتكون خدته من جدته اصلا. وعشان كده كان غيبتنيه بتروح ليها وبتستعد انها تقتلها بما انها قتلت جهو وبتخليها خايفه بشكل كبير. فبنرجع قبل 4 ايام مع كان غيبتنيه وهي مروحه، بسام بيكون معاها على طول وبيعرفها في انهم بيحققوا في قضيه هيون من تاني بتهمه معامله اساءه الطفل، وانه مش هيكون معاها من تاني ولا هيتابعها علشان هو شاف انها لو قتلته هتفضل وراه وهيكون خايف منها. وبتستغرب من اللي هي شايفاه، بس هو لسه مش عارف هويتها وان بقى مصدقها خلاص علشان هو مش عارف هي شيطانه ازاي وتكون كده. وبتقرر تشرب معاه وبيروح يمشي وبيودعها وتستغربها منه. فبتروح تتقابل مع لي اللي شايف انها اكيد متضايقه بسبب المحقق ده، وبتقعد عليها انها تعجنوا ببعضه. وجو بيشوف ان البشر بيكونوا قدام اللي بيحبهم ضعاف وقلبهم بيدق، وده اللي بتكون موجوده في كان غيبتنيه. بس ليه شايفه في ان جثتيتا مستحيل تعمل كده، وانها لو وقعت في حب حد فهتعاقب بالموت زي ما بايل قايل. وبيشرب اكتر بما ان المحاكمه بتاعتها نجحت، بس هي بتفضل حزينه. فبيعدي اليوم عم تابع كانغ اليونغ دي وانها بتعمل ايه وقت ما راحت لجانغ وكانت عايزه جهو، بس هي بتكون رافضه وبيبان قدام الشرطه انها غلبانه بقى وكده. وبتقرر تمشي وده وهي فرحانه ومستغربين انها بوشين كده وبيعرفوا انها شريره فعلا. فجو بيكون ماشي وبيردع ست كبيره دي ان يشيل منها الشنطه دي كمان، وبتشكره وبتديله الجنس ده للاشخاص الكبار واللي لما بيشربوا هيناموا كويس، وبيشكرها وبيمشي. بس الحقيقه انها بتكون عملت كده من تخطيط يونغ عشان بتكون حاطط فيه منوم عشان جدته تنام على طول. ولما بيعمل ده بيديها المشروب وبيعرفها اللي حصل بتقرر تشرب منه، وفجاه هي بتروح ليه. وجو اول ما بيشوفها بيترعب وبتهدده بالقتل لو ما جاش معاها. فان بيكون مع كام وبيطمنوا على القضيه، وفجاه بيجوا له فيهم رقم غريب وبيكلموا جهو وبيعرفوا انها خدته السل وخافوا بيقفل، وعشان كده بيروحوا بيقرر يشوف مكان الفون ده فين وعاوزين يلحقوه بما ان في حاجه هتحصل. وبيقرر يتصل على كانغ بس بيرجع فيها وبيرن على بايك وبيعرفوا ان جانغ مغمى عليها، وعشان كده بيوصل وخايف بشكل كبير بما انها كانت عايز تقتله. وبيفضل يدور على جيهو وفجأة بيلاقيه في الشارع وبيعرفوا ان هم اجبرته انها تكون موجودة وحاولت تغرقه في المياه السخنة دي اصلا. وفجأة بيجي لها مكالمة من كانغ وبتعرفها في انها بتحاول غرق جيهو زي ما عملت مع يون وانهم يتقابلوا احسن وبلاش تعرف اي حد. وبتكون متضايقة كتير، وطبعا جو هو اللي بيكون عامل كده خصوصا انها هددت جيهو انه بلاش يكلم الشرطة او جدته بدل ما يموت. واول ما نزلت راح جاري يتصل بالشرطة رغم انها هددته بقتل جدته لو قال لاي حد حاجة. والحن من خوفه قرر يتصل بيه بما انه عرف هويته وبيبكي وهم بيهون عليه بشكل كبير. فبنروح لكانغ اللي بتكون بتجهز نفسها وبتسمع الموسيقى عشان تنفذ عملية قتلها التانية وانها تبعت يونغ للجحيم، واللي بتوصل للمكان اللي اتفقت معاها فيه. وبتوصل وفجأة بتشوف عربية بتيجي من البحر وبتروح ليها وبتكون مش مصدقة اللي شايفاه ده، وبتروح لها وهي مرعوبة بشكل كبير. ومن هنا كانغ والشيطانة بتظهر قدامها وبتخليها مرعوبة على طول، وبتشوف ان جو اللي اتصل بيها وبتشوف انه غير صوته على طول. ويونغ بتكون خايفة خصوصا لما بتطلع الخنجر وبتستعد انها تموتها، وبتخاف وبتواجهها في انها هي اللي قتلت هيون وما طلبتش اي مساعدة. ولما بتنكر بتضربها وبتسألها تاني، بس يونغ بتنكر كل اللي هي عملته، ومع كل كذبة بتضربها وبتطيرها على طول. وبتروح ترفعها وبتخليها تعترف اللي هي عملته وبتخليها تحس نفس الاحساس اللي يون حس بيه وانها كانت مكانه في العربية وهو بيغرق. وبتقفل عليها العربية ويونغ بتكون مرعوبة علشان هي خلاص هتغرق والعربية بتكون بتغرق بيها، وبتخليها تمر بنفس اللي يون جوزها مر بيه وبتحاول تطلع من العربية وهي بتغرق ونفس اللي حصل لجوزها بيحصل ليها. وفي الحال ان كانغ بتكون طلعتها وبتفوق وبتروح تخليها تعترف بانها قتلت هيون، وبرضه بتنكر انها قتلت جوزها الصادق وبتكون عايزاها تقول الحقيقه وهي هتعفو عنها لو قالت كل حاجه صح. فبتقول انه ما كانش معاها اي مال وكرهت انها تقابله بس فضلت عايشه معاه بسبب المال، فكانت عايز تاخد منه اي حاجه وبتديله حاجات عشان ما يشوفش خالص بما انه راجل كبير، وانها خلته يقرب من الحافه واستغلت اللي حصل وقتلته. والشرطه صدقوها لما عرفوا انها معلمه، ومن هنا بقى عندها الشقه و50 مليون وون بس، وقررت تتجوز من هيون وخدت جيهو عشان محدش يشك فعلا وانها حست بالندم وعشان كده ربيته. ولما بتكذب بتروح تضربها علشان هي بتلعب معاها برضه، وبتخليها تقول الحقيقه انها كانت عايز تاخد ميراث الطفل برضه، وبتقول انها خرجتها قبل قتل الطفل عشان على الرغم انها شيطانه
مش بتأذي الأطفال، وبتقرر إنها تعاني شوية حلوين وتجرب اللي حصل وتروح للجحيم. وبالفعل بتحطها مكان جوزها الأول اللي قتلته، ومهما تتوسل ليها مش بتسمع كلامها ومش عايزة تموت، بس كانغ بتخليها تجرب كل اللي هي عملته، وبتروح بتخنقها زي ما كانت بتعمل في كل اللي حوالين منها، وقررت تلعب معاها زي ما كانت بتقول وبتضحك بشكل كبير، وبتنقلها من مشهد لمشهد تاني، وبتخليها تجرب كل اللي هي كانت بتعمله في أجوازها، وده علشان تستولي على المال بتاعهم، وبتخليها تشرب المشروبات دي غصب عنها بما انها عطيته لجوزها، واللي بيكون بيضيع النظر، وبتقرر تروح تديها نفس الحقنه اللي اديتها لجوزها، وبتخليها تحس بيها وتندم على اللي عملته، بس كانت بتروح تطعنها عشان توديها للجحيم، وبتروح تختم عليها ختم جهنم، ومن هنا البوابه تتفتح وروحها بتروح للجحيم على طول زي اللي قبلها، وده بيفرح كانغ بشكل كبير، وكيم ومون بيروحوا ينظفوا كل حاجه حصلت، وبيخلوا كانغ مبسوطه منهم، وبتخلصوا من اي حاجه على جسمها، وبتقرر تعمل حاجه مختلفه في الجثه. فبيعدي اليوم مع اكتشاف الراجل ده للجثه اللي قريبه من قسم الشرطه، والاخبار بتنتشر عنها، وعملت كده علشان عملت بنصيحه يونغ وصان، وبتتكلم معه في الناس ازاي تجذب هان، وعايزينها تتصل بيه، وبيجي لها فكره وبتمشي، وبتخليهم يشيلوا بقى طعمها كمان، فبتقرر تروح مع جو لي عشان تشتري ملابس جديده وتفرح بالعمليه اللي حصلت، وبتقرر تتابع هان بس بتستغرب، فهنا هان بيشوف الطعن اللي في الجثه، وده نفس المكان اللي اتطعن بيه، وده نفس المكان اللي اتطعن بيه من كانغ، ومش عارفين يوصلوا لحلول القضيه دي، فبيفكر في كانغ اللي مستنيه مكالمه مهمه، بس بتروح لرئيسها جين عشان في كبار الشخصيات اللي هيوصلوا، واللي كونغ بيكون هناك وهي ما تعرفوش ومش عارفه هي بتتعامل كده، واللي بترفض دعوة جونغ بس بتوافق لما بيعرفها في انه يعرفها كل حاجة عنها زمان، وبالفعل بتروحها بتكون معاه وبتاكل الطعام الكويس ده، وهي معتيه ومبسوطة بالطعام الكويس ده، وبيتكلم عن عيلتها اللي سابوها وبقى بره كوريا، وانها ما عادتش مهتمة بالسياسة خالص، وبيستغربوا بس طيب يعرفوا ان ابوها كان كده وهي كمان، وشايفين في انها كانت هتبقى خليفته، وبيطمن عليها في المشفى، واللي بتكون مش مهتمة بده، وبيعرفها في ان من وقت الحادث منع اي حد يتكلم عنها خالص لغاية ما يلاقوا القاتل، وده بيكون في صلاحها اصلا، وبيتكلم على مكان اقامتها في فيلا تشون، وان صاحبة العقار ضد التطوير، وبيكونوا متضايقين جدا، فكان بتمشي وسط متابعة سون لي هو متضايق، بس بتروح للي وهي جايبه لها الطعام، وهي بتروح تعرفها عن لي اللي انتحرت بعد ما كانت لوحدها واتخانت وخسرت مالها، ووقتها دخلت فيها وفرحت انها رجعت، ولسه ما رجعتش اموالها اللي اتنصب عليها فيها، في حين ان جو ده كان راجل حزين ووحيد، وبقى وحيد، وعشان كده هو دخل في جسمه وعاوزاها تساعدها عشان تلاقي قتلة كتيرة تخليها تخلص في السنة دي، رغم انها حاسة بالملل اليومين دول، فبتطلع وبايك بيكون وصل ليه عشان يشوفها، وكانت مفكره في انه هان، واللي بيروح بيحقق معاها، وبتكون مش فاهمه ازاي يشك فيها، وبتعرفوا ان الشك رايح ليه اكتر، وبيعرفها في انه حزين عشان هي ما تعاقبتش بالقانون، وبيشوف انها اكيد ما عملتش ده علشان ما فيش دليل، فبتروح معاه وبتقرر تخليه يوصلها، وبيكون شاكك فيها وعايز انها تعرف كل حاجه، وانها لو كانت قتلتهم كان هيرجعوا للموت زيه، وبتعمل قوتها، وبيكون ما فيش اي فضول، وبتروح تمشي ومش عارفه انه ليه بطل فضول كده، وده علشان الموضوع ممتع، وفجأة بتجيله الست دي، وبتعرفوا ان يبعد عن الست دي عشان في حد فيهم هيموت، وده لو فضلوا سوا، وبتمشي وهي بتكون عارفة حاجة، وهم بيفضل مستغرب جدا من ده، فبيفضل يفتكر اللي حصل، وبيربط بين كل الاحداث اللي حصلت له، وهو متضايق، وفجأة كيم وهيونغ وده هي عيلته بيجيله علشان ياكلوا، وبيسهروا معاه شوية، وبيفرحوا بشكل كبير هما سوا، وبيفكرها بالندبة اللي على ايدها، وانه فاكر كل حاجة، وكيم بتعرفه انها بتهتم بجيهو عشان بيفكرها بيه وهو صغير، ولسه عنده وعدها ليه من زمان علشان يهتم بمستقبله وبلاش يفكر في الماضي، فبيعدي اليوم مع ليل اللي بتقول عن جاي القاتل اللي قتل 12 شخص، ومش عارفين يحلوا اللغز، وان لو قتلته هتكون قتلت كده 15 شخص، وبقى لسه لها 5، وبيقرروا يدوروا عليه، فهنا كيم وفريقها بيروحوا يبحثوا عن حل القضيه دي، وهم بيروحوا بيدوروا على اللي حصل، وبيفتكر كلام جانغ انها فرحانه في موت يونغ، وبيروح للمكان اللي لقى فيه عربياتها، وبيشوف نفس علامه كانغ في المشروب، وبيفتكر الطعنه وبيشك فيها اكتر، فبتكون ماشيه وبيجي لها ورقه هديه من يوجي، وبتكون الطفل اللي رسم صوره زيها، وبتتكلم عن الشياطين اللي في الجنه واللي بتخليه خايف علشان هو عايز ده يحصل له وعايزاه يفوق في عمل احسن، فجو بيجيله بريد، والراجل ده بيجيله رساله من ابوه وامه، وبيطمنوا انهم كويسين في الجنه وعايزين انه يهتم بنفسه ويكبر بشكل كويس، وبيخليه يبكي وبيوعدهم انه يكون كويس، وفجاه الراجل بيختفي من قدامه، فهنا ميونغ بتيجي لكانغ اللي بتعمل نفسها نايمه، بس لما بتشوف ان في طعام بتطلع على طول، وفجاه بتلاقي في النهان قاعد في الشقه اللي قدامها علشان يبقى يشوفها على طول، وعاوز يعرف اكتر عنها، وبيبص لها، وده بيخلي قلبها يدق اكتر، وبتتاثر، وبيكون يغمى عليها وهي ماسكه فيه، ومش عارفه ايه اللي بيحصل لها، وبيغمى عليها على طول، وهو مش عارف ايه اللي بيحصل، والجزء بيخلص على هنا، فيا ترى
فرانك حصل لها ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.